بالحيل. المرأة بتاع 626. ورايا ضابط انا. قال لي اي سيارة تفوت ودرسها وفتشها. درست انا، قعدت نفتش، جت 626، قال لي درسها على اليمين، درستها، قال لي نزل اللي فيها، قلت له فيها عائله. قال لي العائلة دي نزلها. قلت له كيف عندي؟ قال لي نزلها، نزلتها من العائله، نزلتها، قلت لها معلش على اليمين ترى، درس على اليمين، نزل. بعتلي المرأة قالت لي بالله عليك يا ولدي جيب لي شيشة مية، مشيت جيب لها شيشة مية أنا. بعتلي الضابط قال فتش السيارة. الجماعة اللي معايا زوز الانفجار اللي معايا قاعد يفتش في المرأة، وأنا قعدت نفتش في السيارة. فتشت حتى انت المرأة؟ أنا فتشت المرأة بعد. فتشتها المرأة ولا؟ كيف فتشتها المرأة؟ كيف فتشتها المرأة؟ كيف فتشتها المرأة؟ المرأة هيك شخصيا. أنا المرأة هي شخصيا أنا كيف فتشتها أدوي؟ الساعة نزلنا نحن رجلها هي. كيف فتشتها المرأة؟ هاي المرأة بتاع 626. فتشتها تفتيش عادي هيك. تلمستها؟ تلمسيها. تفتيش عادي فتشتها. أنا مع ولد عمي باي خلينا ناخذ واو ندرس معانا. باي شو قعدت تقول لها؟ كيف؟ كيف هي قاعد؟ بعتها لي قالت لي يا ولدي ما يصيرش منها، قلت لها حاضر يا ماما، لكن انا مش مني، ورايا ضابط ولا تشبه فيه. قالت لي هذا واحد موسخ على الضابط. قالت لي يا ولدي عدي الله يسامحك، قلت لها تمام، مشيت عليه حالي. بس هذه هي هذا ما درت. هذه اللي المراة اللي 626. ها؟ والمرأة الأخرى. المرأة. شيء مرأة تستغرق ترى مش عليك المطاعم. ما اللي في طمينة. ايه هي مرأة في نسوي الموجات درتها هي في ساعة اسكت. في حاجات معلش انا يا ولد. اسكت كلب مسخ. باي ما انت تبي الحق باي كيف؟ كل شيء نسوي في ساعة اسكت. أدوي. هي شيء نسوي لا يعرف. في حاجات ما درتنيش انا. درت كل شيء صرت نسوي انت غادي مسخ ودرت الجماعة العواد. والله في والمقطع الفيديو اللي جايب انا. والله ما جبت مقطع فيديو. انت هريت.